السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك مرحبا بكم في فيديو جديد مع سيكزون. دونك غنديرو لا poursuite نتاع البلاي ليست de langage C. وفي هذا الفيديو on va donc découvrir l'outil avec lequel on va travailler inchallah. Bon, donc بالنسبة l'outil qu'on va utiliser c'est Visual Studio Code. Ok, donc en général تنكليكيو تمشيو لداك الدوسي. باغ اكزومبل انا درتو في البيرو سميتو سي جاي، تمشي للدوسي ديالك تدير كليك دروات كوم سا وتدير اوفير افيك كود. اوكي، و تفتح داك دونك لو دوسي. مي افون دو كومونسي مع هذا دونك في لا ديرنيير فيديو كنا دوينا على دونك هذا هو اللين ديال الفيديو الا ما كنتيش كتفرج في هذا الفيديو في البلاي ليست. Donc ici le lien. Donc كنا دوينا على l'histoire ديال لونغاج بروغراماسيون. دونك هادو هما لي ليان اللي كنت حطيت. Donc comme l'assembleur, donc vous pouvez lire sur l'assembleur Fortran. كاين encore Lisp, كاين الجول، عاد جايه الكوبول. فوالا ولا هادو جايين ابري جو بونس. دونك اون جينيرال كاينه بي سي بي ال، كاينه دي لانجويج بي لانجويج وانت غادي. دونك في لي زارتيكل اون جينيرال تتنزل في ويكيبيديا تحت كتلقى واحد لو سومير هنا لي لونغاج دو بروغراماسيون. عطاك هنا واحد لا ليست. فوالا ici une liste des langages de programmation ولا جينا لونغاج امبيراتيف تلقاو لونغاج سي. دونك اون جينيرال نرجعوا دونك الموضوع ديال هاد le vidéo. Donc c'est de faire le travail, donc de découvrir l'environnement de travail. Ici قلنا غنخدمو Visual Studio. donc Visual Studio en général حنا ici donc تنجيو الا بغينا نكريو واحد donc dossier تنكليكيو على هادي تنكتبو ici الدوسي اللي بغينا. باغ اكزومبل ندير is1 باغ اكزومبل. دونك وفي هاد الدوسي تكليكي عليه كوم سا تيولي زرق وتقدر تكريي ان فيشي. دونك فيشي باغ اكزومبل hello. دونك hello ودير ديك l'extension .c. donc voilà, ici j'ai créé le premier fichier, donc c'est bien. Bon, بالنسبة للونغاج سي ici qu'est-ce que je vais écrire c'est que غندير انا واحد ما غنشرحش سي كوا الكونتوني اللي كاين في هاد سميتو في هاد الفيديو في هاد لو كود. مي je vais seulement travailler avec cet outil اللي هو كود Visual Code. اوكي، Visual Studio Code. اوكي، VS Code en général باش ما نتكرفصوش كاع على الانجليزيه. اوكي، VS Code. دونك ici كنا درنا دونك سي مازال ما درنا والو. دونك hello world par exemple. donc il a par exemple un fichier comme ça. donc ملي نبغيو نديرو ليه exécuter ولا run donc la compilation عندنا دي زوتيل. دونك تنمشيو لهاد البارتي ديال extension ici. donc خصنا انستاليو دي extensions par exemple انستاليو هادي. اوكي، هادي هي الاولى. دونك خصنا هاد l'extension وخصنا دونك خصنا هادي. دونك انا انستاليت هاد l'extension وهاد l'extension سي بور ديك الكومبايل اند ران. اوكي، وهادي كما تشوفوا ici الا كتخدم في لونغاج في ويندوز خصك تانستالي مينغ دبليو. اوكي، هذا الا كنتي انستاليتي ديجا ديف سي بلس بلس غادي تانستالا راه ديجا مانستالي ولا كود بلوكس. دونك تتقلب عليه خصك تاجوتيه للباط. دونك اون جينيرال هادشي اون بو ليكسبليكي في ان اوتر فيديو ان شاء الله. سي الا عندكم زعما الا بغيتي تخدموا في اس كود اون جينيرال. فوالا. بون خاصك هادي وخاص اونكور
هاد l'extension هادو en général باش دير هادي سي بور فيغ ران بالنسبه للسي سي بلاس بلاس جافا جي اس بي اتش بي اند بايثون وانت غادي مي بور سي خصنا هادي سي ميو اوكي دونك انستالي هاد لي زيكستونسيون دونك راه كتمشي لي سي تتقلب على ليكستونسيون اللي بغيتي دونك جو سي با مهم باغ اكزومبل ار تمشي خصك تانستاليها كوم سا تيكون عندك هذا خضر وتتانستالي بون فوالا ملي تانستالي دوك لي زيكستونسيون دونك نرجعو عندنا الفيشيي دونك بالنسبه لهذيك نتاع الران كود هي الا درتي الران كود كوم سا هي كتعطيك الاوتبوت في البارتي اوتبوت اوكي يعني كتعطيك الريزولطا في البارتي اوتبوت دونك الى عيدنا دابا هذا ودرنا سيف ولا اونغيستري دونك كيعطينا الريزولطا في الاوتبوت هنا المشكل ديال هذه سي كو الا عندك دي زونطري سورتي ما يمكنش دير ديك لونطري هذا هو المشكل يعني خصك ان فيشي باش دير منه لونطري دونك وحنا ما بغيناش هذا الشيء بغينا يكون interactif donc c'est pour ça on va utiliser une autre méthode pour faire ça donc là je vais vous montrer comment donc on va lire avec le nombre et après on va voir c'est quoi le problème اللي كاين في هاد l'extension الاولى اوكي دونك الا درنا هاد l'extension جينا درنا با دونك هنا راه خدام مي ما كيعطيناش قال لك كانوت ايديت ريد اونلي اديتور دونك هنا ما يمكنش دونك خصنا نقراو من واحد الفيشي داكشي اللي بغينا دونك سي بور سا كاين لوطخ سميتو لوطخ شوا تنديرو اف تنكليكيو على اف 6 دونك كتكليكي على اف 6 وتكومبيلي لك اوكي دونك قالك از اوريدي راين اوكي عندنا مشكل بعدا سي كو ملي درت هادي دونك en général donc on fait comme ça donc بالنسبه لا بروميير اكستنسيون سي كوم سا الا درنا دابا عاوتاني الران تيقول لنا كود is already running الا بغينا نستوبيو هذا الكود اللي خدام ديجا تنديرو تنكونو ici اوكي تنديرو كليك لغوات و ستوب كود ران ولا كنترول بلس الت بلس ام فوالا دونك هو حبس اللي عطينا هذا دونك سي حبس دان اوكي سي بيان نمسحو هادشي ما عندناش الغرض به نرجعو دابا للتيرمينال دونك نمشيو نستعملو لوطخ ميثود باش نديرو ليكزيكسيون تنكليكيو على F6 دونك تنكليكيو على F6 تنتسناو واش تعطينا اوكي فوالا هي عطاتنا الكومبيلاسيون سكسيسفولي وكتقول لنا ici دوني ا دونك نعطيوها 56 باغ اكزومبل فوالا وهو داز دونك ici je peux afficher ديك 56 نديرو بلو 1 bien sûr وهنا on peut toujours soit cliquer F6 ou la F7 donc il a cliqué F7 donc on va attendre ok تعطينا ici extra كنديرو successful ok donc F7 voilà تعطلا شويه مي ليسونسيال هو انه يدوز دونك تيعطينا دونك دوني ا دونك نعطيوه في الأ 56 فوالا تيقول لنا هلو وورلد 56 فوالا دونك كاينه اف 6 ولا اف 7 دونك هادو هما لي دو زوبسيون دونك واخا تعطلو شي شويه سا مارش دونك فوالا اون بو فير كوم سا ولا كاينه اونكور واحد دونك واحد الاوتر ميثود سي كو تنديرو جي سي سي اوكي كوم سا جي سي سي تنديرو
السميه ديال لو فيشي اوكي تنديرو بوينت سي وتنكليكيو عليه. ملي نساليو تيجينيري لنا هاد لو فيشي اوكي. دونك هاد لو فيشي هو اللي غنخدمو به باش نافيشيو لو ريزولطا. تنديرو بوان فوالا كوم سا سلاش ا تنديرو هكا و تيخدم. تنديرو بون نعطيو 56 ديالنا وحنا خدامين. فوالا سي كوم سا اون بو فير باش نخدمو نبقاو نديرو ليكزيكسيون ديال لي بروغرام ديالنا. وعندنا اوتر ميثود هي بلا ما نانستاليو كاع تا اوتيل. دونك تنمشيو لعندنا في داك الدوسي فاش كان الفيشي اوكي. هذا هو تندخلو اللي دخل ملي دخل الدوسي نمسحو هادشي باش نقولو بلي راه هادشي خدام. بون نمشيو لهنا نديرو سي ام دي. تنكتبو سي ام دي دونك في البلاصه ديال الدوسي. دونك باش تشوفو مزيان تنمشيو لهاد البارتي تنكليكيو تنديرو سي ام دي و تنكليكيو كوم سا تيعطينا هذا اوكي. دابا اش غنديرو ديك جي سي سي عاوتاني جي سي سي هيلو تنكليكو تنديرو اش او و تنكليكيو على طاب باش يكمل براسو. دونك فوالا هذيك الطابولاسيون. دونك هو دابا راه دار ديك الكومبيلاسيون و جينيرا لينا داك لو ا بوين اكزي. دونك في سميتو في التيرمينال ولا في السي ام دي تنديرو غير ا فوالا كنعطيو ديك الفالور ديالنا وحنا غاديين بخير. فوالا دونك هذا الا بغيتي تخدم في داك بلا ما تانستالي كاع تا اوتيل. دونك voilà, c'est ça pour cette vidéo où j'ai expliqué VS Code et comment donc compiler votre programme et exécuter votre programme غير من la console. donc ما تنساوش انكم تبقاو تفرجوا في هذه الفيديو في البلاي ليست. سي ميو باش انكم يبان لكم البروغريس ديالكم وشحال بقى لكم من الفيديو باش انكم تكملوا. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله نديروا لانتروداكسيون دونك ولا البروميير فيديو في لونغاج سي ان شاء الله. دونك voilà, merci pour votre attention et à bientôt.